وفين هو هاد السمسار ديالك؟ وحنا سكننا هنا هو باقي كاع ما جا. ومن الصباح وانت كتنقري، والحومه على قداش سمعاتنا وغيعرفوا بحال تقول عندنا مشاكل. ما كاين واش ما فيك لي صبر دقيقه؟ وراه قلبات من الشمس هنايا من الصباح. قلباتك الشمس حيله غتعض منك عضه، راه يكون جاي في الطريق. ها هو وصل. السلام عليكم. السي كريم. كي داير اخويا؟ داير اخويا؟ شو هذا؟ بخير. الله يحفظك. الله يسهل عليك. ترى يا انايا يا يا لما هادي. يا لما تشوفوها. يلا اخويا كريم مشينا. تفضلوا تفضلوا، تفضل اخي تفضلت. وفي الحقيقة دار معتبره، ولكن بغيت نسولك اخويا كريم، كيفاش طحتي على هاد الهوته هادي؟ راه ما يمكنش دار مأتة متوله ما خصها حتى خير وب1000 درهم، كي درتي ليها؟ واسمعني نقول لك، مولات الدار هادي لاباس عليها وعايشة في اوروبا، ووصاتني وصية، قالت لي شوف شي جوج يلا باديين يلا مزوجين كريها لهم غير ب 1000 درهم. هاد الدار هادي راه ب 2500 و 3000 درهم وما تلقاهاش، وغادي تشكرني عليها. شي هاد الدار هادي ما تخرجش منها، انا تنقول لك تنواعدك بانها تعجبك مزيان وبزاف. واخويا الله يثبت لي على الاجر، ولكن اخويا راه باش تلقى دار بحال هادي راه impossible انك تخويها، وانا كنواعدك غنسكن فيها 10 سنين وما غنخرج حتى نخرج بداري. ياك يا هبه؟ وهي في الحقيقة الدار غزاله، ما عندي ما نقول، غير هي قضية 1000 درهم جاتني شوية غريبة. سمعينا يا هبه، مع السي كريم اي حاجة ممكن. ودابا اسمع السي ياسين، انا درت فيك واحد الخير لله في سبيل الله وفي طريق هذيك السيدة، ودابا نجيو للمعقول. دخل لعندي ارى ليا باش انا راه عندي شلا غرضات باش نمشي في حالي من هنايا. مرحبا السي كريم، ما طلبتي غير الموجود. تفضل اخويا، وكنواعدك ان شاء الله غنتصل بك وغنزيدك على هادشي هذا اللي درت معاك، وبيكون ها خاطرك السي كريم. هاكا السي ياسين السويتات ديالك، والله يدخلها على بالصحة والجنون والسلامة وراحة البال، وديما غتكون مرتاح في الدار هذا، تكون هاني، جبت لك الراحة التامة. الله يعاون، خليتكم على خير. سلام السي كريم. الله يقدرني على فعل الخير. ناري السي ياسين هذا مع هو كحل غيولي بيض، دبروا عليه هو ولد المدام هذا، هاد الزويجة هادي غتخرج لهم من النار. راه ما يمكنش دار بحال هادي كبيرة ومفرشه ب1000 درهم. شوف يا حياتي، مع السمسار سي كريم كلشي ممكن، الحياة زوينة. عرفتي هاد الفرصة هادي اللي تفتحات لينا راه شي حاجة ما يمكنش. دار ب1000 درهم وبفراشه، دابا انت خصك تكوني فرحانة. حيدي عليا هاد الغباشه، تلقي لي شي ضحكه تكون زوينة. واخا سيدي، بغيتيني غير نضحك هاني ضحكه. ايوا هكاك، راه الضحكة ديالك ساويه الدنيا وما فيها. هكا كنبغيك يا حياتي. ولكن ياسين قضية هاد الدار كبيرة وبفراشه راه كاع ما داخله ليا راسي، خصوصا في هاد الموقع هذا. راني عارفه حياتي، حتى انا راه جاتني غريبة، ولكن كما قلت لك مع السي كريم راه كاع الحلول كيكونوا بين يديه. هو جاب لنا هاد الفرصة هادي، علاش دابا حنايا مقلقين بعضياتنا؟ صافي بدلي عليا الموضوع. في الحقيقة انا ما مصدقاش، جاتنا هاد القضية غريبة. وصافي يا حياتي ما تزيديش فيه بزاف. شوفي اليوم غدوزي احسن نهار ما عمرو ما غيتنسى. الو نيرو، فين تبقاوا؟ صافي انا جاي عندك دابا. يلا المهم حياتي انا دابا غادي نخليك، خوك صونع عليا من قبيلة وهو كيتسناني في قهوة، نمشي نقضي معاه شي امور من بعد وغنجي لعندك. صافي؟ واخ صافي. يلا وجدي ليا راسك نجي نلقاك فرحانة. واخ. صافي. وفين اخي نيرو؟ كالوسا تنقول لك 100 مرة ما تبقاش تنطرني في القهوة، داير معايا في الوقت جي في الوقت. وصافي ما تبقى تغوت، راه عطلني اخويا غير السمسار. السمسار؟ واش انت تبقى تابع السماسريه؟ واش ما عييتيش؟ واسمعني نقول لك، راني دبرت لك على الباطمه وغيب 2000 درهم، جوج بيوت وصالون وكوزينه وجوج حمامات وكتطلع على الجرده. اخويا 2000 درهم غنخليها عندك، ما عندي ما ندير بهاد الدار هادي. لقيت واحد الدار دايرة غير ب 1000 درهم، ما طيحش لك على البال. دار ب 1000 درهم؟ ايه، نزيدك حاجة اخرى، بفراشه متوله ما خصها حتى خير. كالوشا، واش هادي دار ولا برتوش؟ الله يهديك اخي الناير، واش كتنزع عليا؟ وكنقول لك دار اصاحبي مصلوحه من داك الشيء الرفيع. غتسكن فيها بوحدك ولا غتسكن مع الجيران؟ انت كيفاش دار ب 1000 درهم؟ بغيتي تدخل لي الحماق العقلي ولا شنو؟ عرفتي اش غدير؟ انا عارفك متيقليش، يلا معايا للدار، اختك نيت راه توحشات بزاف، دايرة واحد الغديوه فعلت هكا، وتما غتاكد بعينك وغتشوف كلشي. واش غنقول لك اخويا، علامات السعادة دار 1000 درهم وفراشه راه ما يمكنش. دابا نتوما صافي تحولتوا وقديتوا اموركم. واخويا هو تجاب الله، وبيني وبينك غنضيعها انا. ايوا اخويا، ما قلتي هاوتا راه حتى هاوتا، ولكن تنشوفها بعيني. يلا سيدي بلا ما نزيدو نضيعو الوقت، غنمشي تمشي معايا للدار، ولكن قبل غندوز اخويا عند واحد الخياط، هادي صغداتني بزاف، ناخذ واحد القميص ومن تما نمشي. وانت عزيز عليك هاد الكويله يا خاشي فيها زين. اخويا راه هي اللي كنمسح فيها. او شكون يكون جا عندي اونيتي؟ شي واحد باقي ما عارفني في هاد الدار، يكون السمسه ولا السنديك زعما. ويلي ما كاين حتى شي واحد، ياك ما بدا كيتخيل لي ولا شي حاجة. لا لا ما يمكنش، انا بدا كيهرب ليا. اعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله، هذا غير ياسين كان غادي يطيرها مني خلعه، وقيلا غير هو اللي كان كيتمركن بيا. ولا استغفر الله، هادشي كيضرب ما يمكنش. اش هادشي؟ الو ياسين، الو فينك؟ واش ماشي دابا انت اللي كنتي حدا الباب؟ واش ماشي هادشي اللي كان كيطرا معايا؟ راه دابا شتك عاد انت حدا الباب، ما يمكنش. واحد ما عرفت واش انس ولا جن كان طالع. واخا حنا نشوفو هاد حدا الباب، انا غادي نحلو. ياسين خويا، دخلوا دخلوا. ياسين هادي مالها؟ شنو وقع بالسلامة؟ هادشي اللي غادي نعاودو ليكم راه نتوما ما غاديش تيقوه، ولكن اقسم بالله حتى طرا معايا. راه انت صونيتي ليا وشتك، ولكن ما لقيتكش. واحد ما عرفتوش واش انس ولا جن، شتوه بحال هكذا طالع وما لقيتوش. دابا غير بشوية عليك وتهدي، اجي جلسي وشرحي لي بلاتي هي احسن باش نفهم هاد التخربيق اللي كتعاودي ليا، راه ما داخلش ليا انا الراس كاع. هذا دخل، هذا الشو، هذا بان ليا، هذا جن، اش كتخربقي عليا؟ دوزي تريحي، دوزي دوزي. تدني بشوية عليك. عاودي لي شنو واقع بالضبط. دابا انا كنت في الكوزينة ياك، شوية سمعت الدقة، مشيت وطليت، ما بالي حتى شي واحد، حليت ما بالي حتى شي واحد، وعاوتاني رجعت، وملي رجعت لقيتك انت، وحليت الباب وما لقيتكش. شوية وانا نخرج طلعت ويبان ليا شي واحد بحال ما عرفتو واش بنادم واش جن، ما عرفتوش، هكذا كحل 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 وصافي. وانا رجع سديت الباب وهي فاش جيتو نتوما. دابا بلاتي بلاتي، بغيت نسولك هبه، باش فطرتي اليوم؟ راه بنتي لي بديتي كتخرجي وتدخلي في الهضرة، واش واكله شي حاجة ماشي هي هذيك؟ دابا ياسين واش انا كنعاود لك وانت كتنز عليا؟ راه داكشي اللي عاودتو لك نقول بحال انت شتيه بعينيك. وزوينه هادي. اش دار لك اخي ياسين؟ اش غيبان لي خويا السبيد مجهد عليا، انا ما فهمتش فيه حتى شي حاجة، شي كنشوفو هنا في الافلام. ولكن اخويا بيني وبينك حتى الدار ديال 1000 درهم راه ضروري ما يكون ساكن معاك فيها شي واحد، ما تقولش ليا. ويا اخي ياسين، على ما كيبان ليا هادي واقيلا غنعيشو معاها شي فيلم. بغيت نسولك يا هبه، عندك تمشي تكوني كليتي هذاك الصوص اللي عند با عبد السلام؟ بان لي راه واقيلا هو اللي لعب لك على عقلك. ياك اخويا انت ما تيقتينيش، ويا ربي تعيشوا داكشي اللي عشتو اليوم باش تحسوا بيا. والله اخويا حتى الصوص عطى المفعول ديالو. سيري سيري غسلي عليا الكماره، انت راه بدا كيتخايل لك العجب. واش دار لك اخي ياسين؟ شنو نتفرجوا في الماتش ديال المنتخب؟ تاش من ماتش كتهضر عليه؟ ماشي هاد الماتش اللي ملعوب عندك في الدار، الجنون اللاعبين عندك هنا وانت جالس تفكر ليا في الماتش. شو اصاحبي البنت كي ولات صفرا اصاحبي، انا نديها معايا للدار ما نكذبش عليك. سير جيب شي راقي ولا جيب شي فقيه يقرا لك على هاد الدار هادي. كيفاش تديها معاك؟ واش كيحسب لك تدخل الحمام بحال خروجه؟ راه هاد خصك هادي راه كتبقى تتخيل بزاف. هي نهار ما تنقابل داك التليفون كتبقى حاضيه لك افلام ديال الرعب، داكشي علاش بدات كتهلوس. تتهلوس؟ انا اختي كاع ما كتفرج في افلام ديال الرعب. الا كنتي انت راه مزوج بها، انا راه دوزت مع الطفولة ديالي كاملة. اختي راه اكبر خوافه، الا شافت شي حاجة راه شافتها وما غاديش تكذب عليك. هاد الدار هادي مسكونة، 1000 درهم بفراشها مسكونة، ما تحمقنيش. على ما كيبان ليا انت راه بديتي كتدخل ليا التناوي. قلت لك اختك راه كتفرج في الافلام اصاحبي، واش ما تيقتينيش؟ راه انا اللي عايش معاها. كانت اختك دابا ولات مراتي. كانت اختك دابا مراتي. ايوا ما عليك وليدي بالمعوذتين والآية الكرسي. حفظ حفظ في نفسك، ولا ما كنتش حافظ راجع. اشوف اخي ياسين، الحمد لله انا الايمان ديالي قوي، الصلاة كنصليها في الوقت. راه اختك اللي الله يهديها كيأذن العصر من مورا بساعتين عاد كتنوض هي توضا وتصلي. انا كنقول لها صلي في الوقت، حيت الايمان خصو يكون قوي ماشي ضعيف. ياسين وقتاش سلمتي يا خويا؟ وانا جيتي تخطب اختك يا سكيري، انا اللي كاليت عليك، ولا نسيتي هادشي ولا شنو؟ انت منين جبتي هاد الايمان كامل؟ وصافي اصاحبي، ستر خوك اصاحبي، ستر ما ستر الله. شواتي الى الجيران كاملين يسمعونا اصاحبي. كان ابوك صالحا، هذاك الشيء في الماضي، اما دابا وقت اخرى. راه درنا عقلنا وتبنا ولينا نصليو الحمد لله، وهذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. سبحان مبدل الاحوال. ايوا الله يقوي ايمانك. امين اخويا. خلينا نتفرجوا في الماتش. تفرج تفرج. هبه، واش انت اللي كدير هاد الصوت هذا؟ لا، اش من صوت؟ أبارك من الضحك الباسل. ويلي ياك ماشي سيرك ويا عاوتاني. شك كبيتيها كاس واحد. انت ما ناويش تفطري؟ ما فيا اللي ياكل، ما عنده منين يدوز. مالك بالسلامة، شنو واقع؟ راني داكشي كامل عاودتو لك البارح شنو طرا ليا، وانت بحال كاع ما مسوق. هبه غنسولك وجاوبني بصراحة بلا ما تحاولي تكذبي عليا. البارح واش انت مولات هذاك الصوت؟ دابا دخلنا عليك بالله هادشي كامل اللي طرا ليا وغنوض ندير لك الاصوات. ايوا الا كنتي ماشي انت اللي كديري لك الاصوات، حتى انا راه حسيت بشي حاجة غريبة. الضو طفى على غفلة، بنادم كيدوز من حدايا، ما عرفتش كيفاش غنوضح لك. راني قلتها لك الراجل من الاول وانت بديتي عليا كتهلوسي، وها هو دابا هادشي عشتيه. مشكلة هادي. دابا عطيني الحل، شنو غنديرو؟ عطيني الحل يلا. الحل راه باين، غادي نطلقوا هاد الدار وغادي نشوفوا دار اخرى. الله يجعلني نسكن غير في براكه ولاد العيشة الحارة. صافي جاتك ساهله، واحد جوج ثلاثة نبدلو الدار. غاجيو بدل الدار. مالها شنو صعبها؟ راه غير انت اللي كتبغي تصعب الامور، عزيز عليك الحاجة الرخيصة. وباز وجهك صحيح، والهضره اش كديري ليها؟ حتى انا براسي ما بقيتش مرتاح في هاد الدار، ولكن بلاتي قبل ما نديرو هاد الحل هذا اللي هضرتي عليه غنتصل بالسمسار ونشوفو هو شنو غيقول. واخا سيدي. هذا الشوكا ما كيجاوب. دابا دخلنا عليك بالله، واش من بعد هادشي كامل اللي طرا كتسناه يجاوبك؟ انا اصلا هو راه باينة كنعرف هادشي من الاول، هو اللي زيدنا عليها. وما تحكميش عليه غير هكاك، راه ان بعض الظن اثم، او لا لا. ودابا اش غديري؟ فطري فطري ومولا ربي. فطر غنت، راني قلت لك ما عنده منين يدوز. وانا غادي نفطر مالك وشين، زعما غنتسناك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أويلي أنا عاد شونا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الو جاوبني الله يرحم لك الوليد، جاوبني. جاوبنا اللي بغيتك ما كتجاوبش، جاوب. جاوب. هبه علاش كتسب بوحدك في هاد البلاصة؟ شو واقع؟ لا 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 ما وقع والو، شتك الدار ما غنعاودش ندخل هنا. ما كتدخلي وتخرجي في الهضرة، كيفاش هذيك الدار ما نعاودش ندخل ليها؟ انا قلت لك ما غاديش نعاود ندخلها، ما غاديش نعاود ندخلها. انت راه بنتي ليا واقيلا بدا كيهرب لك. هبه واش انت بخير؟ انا بخير، غير الا عاود دخلت هذيك الدار ما غاديش نولي بخير. دابا غير تهدني وبشويه عليك هبه. علاش ما بقيتيش باغا تدخلي للدار؟ اشنو اللي ما عجبكش فيها؟ بالسلامة اعطيني سبب مقنع ان الدار هذه ما بقاتش عاجبك. واش ياسين غنبقاو نعاودو نفس الموضوع؟ راه انت عارف شنو كيطرا وشنو الحاجة اللي ما كتخلينيش ندخل هذيك الدار. راه كطرا كل مرة وعاود طرات معايا وانا بوحدي. الا زدت شوية في هذيك الدار غادي نحماق. هبه خاصك تفهمي واحد الحاجة، شفتي هاد الدار الا مشينا حتى فلتنا راه ما غنلقاوش بحالها. واش عند بالك 1000 درهم هي 3000 درهم؟ الا بقينا متبعين هاد الراي ديالك راه ما نخرجوش بالنتيجة. انا راه ما نستاعدش انني باش نكري هاد الثمن هذا. 1000 درهم يلا كنتقاتل مع الوقت، وانت عارفه الظروف اللي كنعانيو منها في هاد اللحظة هادي. بلا ما نزيد نوضح لك اكثر، واش فهمتي دابا ولا نفهمك في الشينويه؟ وراني فهمت كياسين، ولكن راني ما نقدرش نكمل. الا بقيت شوية راه غادي غنحمق. وشوفني عبد الله وهربت بلاصة داري وانت كتقول لي زيدي كملي فيها، وها انت قلتيها. واش كاين شي دار عباد الله ب1000 درهم وغادي تكون مقاده؟ هبه ما حدي معاك، ما عندك الناس تخافي، حيدي منك هاد الوسواس الخاوي. دابا نوضي بلا ما تبقاي جالسة في هاد البلاصة هادي، انت من الصباح انت شابعه برد. نوضي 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 بدي ساعة اخرى، نوضي زيدي زيدي زيدي. واش منيتك هبه؟ ماك شاد داك القفقافه، شوفي وجهك كي ولا صفر. ناري انا مزعوجه فيك، يلا نمشيو غير نهربوا في حالنا. راه طلقت لك راه كلها جنون، الدار كلها جنون وما كتحمديش الله وتشكريه. قولي الحمد لله على هاد البركة اللي جابها لنا الله. واش بغيتينا نضيعوا هاد الفرصة هادي؟ وفمك لحسو كلب ما كتبشريش بالخير. بغيت غير نعرف واحد الحاجة، انا شنو كنعني لك؟ واش كنبان لك ماشي راجل؟ لا راجل. واخا نبقى معاك راجل هيبة، راه قويتي بزاف، زدتي فيك بلا قياس. ويلي ويلي على الراجل اللي انا معوله عليه. اش من راجل؟ ما سمعتيش هذا الصوت هذا؟ انا ماشي راجل، انا هذا الرئة. انا شكون قال لك انا راجل؟ ودابا غير زيد زيد زيد. ويلي ويلي على الصمته والحرام دارها بيا، ولكن والله ما غنتواضع مع ولادو هو الساري. يلي صوتك بين عينيا كيدير قلبي حتى ينساك حتى ينساك حتى ينساك حتى ينساك حتى ينساك. إيه وسنين إيه وكل يوم كنترجاك. أمال كي هاد الراجل واقف مصدوم. أويلي هذا مالو؟ أو هذا فين مشى؟ ياك عاد كان هنايا. هادشي ياسين اش كدير هنا؟ منين خرجتي؟ تحكمتي دابا هي وخرجتي. انا علاش الشيطان يا هاد المراة؟ انا راه عاد خرجت من الطواليت. ياك ما تخيل لك شي مشهد في التيك توك بغيتي تطبقي عليا ولا داير لي شي prank ولا شنو؟ واش دابا دخلنا عليك بالله؟ واش انا حالتي حالة البرانكات؟ وقيلا. كيبدا كيهرب ليا انا. راه فعلا الناس بدا كيهرب لك. اش غديري؟ راسي عامر ومطبوخ بلا ما تزيدي عليا حتى انت، اللي فيا كافيني. دوزي تنعسي. قل هو الله احد الله الصمد الحمد لله قل هو الله. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم أنا هنا غير باش تظفري لا ونحميكم من هاد الأعداء اللي تجزعي. تربص بكم. وإلى موائد جود مولاك هرعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. وإلى موائد جود مولاك هرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. بقى عندكم مناش تخافوا، الأذى اللي كان في هاد الدار مشى. ياسين ياك بخير ما طراك والو؟ انا الحمد لله بخير، ما وقع ليا والو. انت بخير عليك بعدا؟ بخير الحمد لله. ولكن بلاتي، شكون هي هذيك اللي كانت واقفة حداك؟ وزيدون منين خرجت بعدا؟ كيفاش اتجهت حداك؟ انا براسي ما عرفتش، كنت واقفة بحال هكذا حتى وهي تخرج. ما كدبش عليك، انا هادشي جاني غريب، ما فهمتش. واقيلا ربي كيبغينا، صيفط لنا السيدة هادي باش توقف معنا وتهنينا من هاد المصائب اللي كيوقعوا لنا مؤخرا. صح الحمد لله، حيت راه كي خرجت وهذاك اللي كان شنق عليك وي تحرك وبدا كيخرج الدخان. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الحمد لله ملي خرجت الطريفة. الحمد دابا لله. شوفي الحمد لله ما بقاو لا جنون لا والو، غنبقاو في هاد الدار. اويلي اويلي حنا نبقاو في هاد الدار، واش ما تعلمتوش من هادشي اللي طرا لينا؟ شوفي يا هبه، انا كنقول لك ديما خلي ايمانك يكون قوي. باش ايمانك يكون قوي خصك تكوني كتصلي، تصلي الصلاة تكون في وقتها، ماشي العصر يأذن تخلي واحد الساعة ولا ساعتين تبقاي مقابله التليفون عاد تنوضي تتوضاي وبشويه عليك عاد تصلي. ديما صلي في الوقت، راه الصلاة اتصال مع الله عز وجل، فهمتي؟ ودابا عافاك خلينا نبقاو في هاد الدار ب 1000 درهم دايرة. والله لا بقيت فيها، شتي نعرف انا نعطيك ديك 1000 درهم ونبقى فيها بعدا. انا غادا نجمع شطايطي لا نتلفتش ورايا، انت بغيتي تبقى وابقى. هبه اجي ندوي معاك. هبه.